سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بصحة وعافيه يا رب. وانتم تشوفوا في هذه la vidéo، قبل ما نبداو حبيباتي، حبيت نشكركم وحده وحده على les bons commentaires الشابين اللي خليتهم لي la dernière fois، وحبيت نشكركم كاع اللي جيتو في قناتي، هذوك اللي جاو جدد واللي قدم، بلا ما ننساو اللي راهم fidèles في القناة. قبل ما نبداو يا حبيباتي، كما راكم تشوفوا كنت ندابز مع الشورليطه تاع الكرومب، le chou vert. ايا اليوم نقدم لكم الوصفة تاع الكرومب هذه يا البنات، ما شاء الله تاكليها وتاكلي صباعتك موراها. قولي لنا لا ناكلو صباعتين، mais c'est pas la peine. Bon، ماشي شغل هكا، c'est un proverbe، شغل tellement بنين وكاع، ça fait ça veut dire كنا نقولوا كيما هكا تاع الزمان، كانوا يقولوا كيما هكا. شوفوا يا البنات، هذه الوصفة غمضيها في عينيك، surtout اللي ماشي ما يحبوش le chou vert، كيما نعرفوا la plupart كاع ما يحبوش، surtout la génération اللي راهي جاية. هما حنايا شوية تاع هذوك تاع بكري، شوية ماشي بكري بكري، mais بصح هكا شوية ناكلوا ال chou vert هذا، ما عندناش problème. بصح هذه la génération ما شاء الله ما تاكل والو، غير les tacos و les pizzas. غليه، قسميه كاع شوية شوية، ومن بعد فورية ولا غليه في الماء كيما راكي تشوفي يا مدام. خليه de côté، خليته de côté يتغلى في الماء، وانا جبت هذيك la vaisselle، نحيت الماعن تاع البارح اللي غسلتهم في الصباح. نحيهم، ما نحيهمش directement، كل خطره كيفاش، خطره هاك خطره هاك، خطره نوض directement ليها نحي la vaisselle، خطره نسبق في الفطور كي تكون عندي la charge تاع الفطور، ما زعما عندي هذه وزوج طيابات ولا ثلاثه، صافي كنسبق في هذاك الفطور باش يطيب لي بالخف. Bon، هنايا العشاء البنات، انا la plupart du temps نطيب العشاء باش يقعد لي الصباح الفطور. الفطور ماشي دائما، mais la plupart du temps العشاء يبقى لي الصباح، parce que الصباح ما يكونش عندي الوقت باش التصوير، باش تصوري وكاع وخرجي وقضي وديري les achats تاوعك، non، ما نقدرش، c'est impossible. صافي la plupart du temps نديرهم مع العشاء. كيما شفتوا البنات، خليت هذيك ال chou vert يطقطق في الماء، ورجعت هذيك البطاطا ثانية رجعتها نفورها en parallèle. هذوك البيض اللي شفتوهم، درته هذاك البيض غسلته بال bien، ومن بعد درتهم يغلي، درتو يغلي، ومن بعد جبت الطوماطيش نبريباريو la sauce tomate. La sauce tomate كيما نعرفوها كامل، ما كاش اللي ما يعرفش la sauce tomate. سكرفجت la tomate، الاخر l'ail واسمو، سكرفج تاني الثوم والفلفل الكحل وشوية كمون وشوية tomate، la tomate concentrée، وخليها تطقطق في قانيها. بعد ما تخليها تطقطق لك غير بالعقل، غير شوية زيت، ما تكثريش، parce que رانا رايحين نقلو هذوك ال chou vert، هذاك ال chou vert لازم نقلوه، راكم فهمتوني؟ C'est pour ça ما تكثروش الاخر. شوفوا البنات، بعد ما طاب لي هذاك ال chou، الكرنب هذاك، بعد ما طاب لي، جيبوا طرشونه الله الله شغل نقية ولا جديده، bien sûr نقيه، وحده تاع الكوزينة نقية الله الله. ومن بعد كيما شفتيني، كيما ها كي شوفوا شوفوا، راني ندبت مع الطاقه، ديري لو كان يشوفوني جوارين دوك يعيطوا لي la police، parce que هنايا يشموا الريحة ما عجبتهمش يعيطوا la police. كيما شفتوا درت هكاك الماء، شغل زويتها من زويت سكوينه سكو بالكون ولا من الطاقة تاعك شوية هكاك، ولازم هذاك الماء يروح لك من السربيته هذيك، عبزيها ولا ما على باليش كيفاش ديري لها، خرجي كاع الماء هذاك اللي كان فيها في طرشونه ولا الشاش الابيض. ولا انا هذه طرشونه خليتها spécial هكا نديرها هادو الصوالح. مازال وصفات ان شاء الله باذن الله هذا رمضان نديروهم مع بعض. بعد ما تقلات لي بال bien، خليها كيما قلت لك à petit feu. تجبدي كميشه تاع viande hachée وخلطيها مع ال viande hachée. شتو بكري حنايا كنا نديروها ب farcie هكا، نديروها بالطول، ومن بعد كيما نديروها كيما حبه بوراكه ونقلوه، ولا ديريها في la sauce rouge directement ولا la sauce blanche بالحميصه. بصح هذه لا لا يا مدام، ديريها كيما راكي تشوفي. تجبدي شوية تاع viande hachée، وهذيك شفتو كيفاش يولي نص راس تاع ال chou vert هذاك واش كاين عندي انا، parce que ما راهمش ياكلوه لي بهذه الوصفة كاع ياكلوه، كي الزراري كي راجلك كي خوك كي باباك كي كاع ياكلوه وما يفيقوش كاع. قولي لهم غير اللحم، انا نحشيها لهم غير اللحم. قول لهم، يقولوا لي ماما واش طيبتينا، نقول لهم اللحم. Même ال monsieur ما عرفش، حسبه اللحم، حتى قلت له لا، ال chou vert ما يبغوليش، ما يبغوش. Mais بصح لازم الدراري لازم ندخلوا لهم هكا الحوايج هادو، ماشي غير les tacos، les pizzas، les frites، ماشي ملاح. واحد لازم يدير ياكل شوية الخضروات وكاع. هنا تقرعيجه، راهم جايين les pompiers، ما على باليش عند الجيران، قرعيجه خفيفه. ايا من بعد قلت لك هذاك viande hachée درت لها الملح، الثوم والفلفل الكحل والكمون. واش درنا في la sauce نديروه ثم كينا ما نديروش هنايا. بعد ما تقلات ليه كيما شفتوا يا البنات، بعد ما تقلاتني بال bien زدت لها الماء، زوج كيسان تاع الماء. ومن بعد هنا شوفوا، نعطيكم une méthode، une astuce. هنايا هذاك اللحم لا شفتوه ناشف زيدي له حبه بيض ولا صفار بيض. ملا شفتي، parce que ال chou vert يطلق هذاك الماء، malgré تنحيه وكاع مازال، كيما انا قعد لي شويه. ومن بعد صافي ما زدتلهش البيض، parce que كون تزيد له البيض يبرتشخ لك كاع يديك، صافي ما يخرجلكش بنين. انا ما زدتلهش البيض parce que لقيت القوام تاعو في يديا مليحه، هذوك ماشي حاجة ولا كيما شفتوا. ومن بعد نجيبو شوية la farine، نفوتوهم في la farine ونقلوهم في الزيت. بعد ما تقليهم يا مدام في الزيت تكون حاميه، ديري غير شوية تاع الزيوتات وتكون حاميه. ومن بعد كيما راكي تشوفي حمريهم بال bien، تخرج لك ما شاء الله. شغل البنه ما نحكي لكش يا البنات. غير سيو هذه الوصفة وما تندموش عليها، parce que قلت لكم تخرج الله يبارك. اللي ما ياكلش في الدار ال chou vert يولوا ياكلوه ما يفيقوش كاع به. وسيوه ورجعوا له في les commentaires. Déjà درت هذه الوصفة كاع كي حليت القناة الاولانية كاع في شحال، ça fait 3 ans ولا 4 ans. غير كنت نستهزأ على القناه، من داك نرجع لها، من داك نخليها هكا معليش. وديريها directement يا مدام عند في الاخر في المرقه، ديريهم directement في المرقه، parce que normal، parce que انا ما نكثرش الزيت. كي قليت هذاك la tomate، la sauce tomate، ما كثرتش الزيت، صافي c'est pas la peine. الو شاتسي، صافي ما تقلوش هذيك الزيت. What's Okay. Danke. تسقسي على خوها، جات من la crèche. Süß، danke Schatzi. ومن بعد كيما شفتوا يا مدام، هذه خليها طقطق في la sauce تكمل طيابها، parce que déjà راهي مقليه، parce que راهي طابت، mais لا لازم تزيديها في la sauce parce que تخافي اللحم. جبت الشيشو شوربه. كاع جاية هاي تسقسينا على الفطور تاع اليوم. ايا كيما قلت لك يا مدام، سمحوا لي البنات، هنايا هذيك البطاطا اللي فورتها درت لها الملح وزيدي لها الفلفل الكحل. هذاك شفتوه في المقله هذاك الزيت. Ich weiß es nicht, suchst du. Mama, ich mache Montage bitte. Ich mache Montage. ايا كيما قلت لها، هبلتني بنتي بسلامتها. قلت لك كيما راكي شفتي كي فورت هذيك البطاطا، درت هذيك الزيت في ال plat اللي يروح لل four. ومن بعد زيدي شغل c'est un gratin، زيادة زيادة هكا. ومن بعد زيدي لها الفرomاج وزيدي تجيبي la crème fraîche ولا شوية البيضات والحليب، ديريهم تخرج لك ثاني ما شاء الله. طيق ديريها في ال four directement، ما تفوريهاش، mais انا je préfère نفورها، هذيك تاع الحليب ما نحبهاش. هنايا في الفرامج واش عندك يا مدام؟ هنايا درت râpé ال fromage râpé، الڨوده. هنايا درت الڨوده، ومن بعد ديريه صاير داير هذاك الفرomاج تاعك. Salade tomate درتها خفيفة ظريفة كيما شفتي. جبت la tomate cerise، قطعت هذيك الفلفل، لا ماشي الفلفل، عفوا البنات، اسميس البصل، ودردريها بزيت زيتون. هذه سلطة خفيفة وظريفه، نحبها بال bien parce que بالخف خفيفة ماشي هكا. وزدت لها درت لها صاير داير l'avocat كيما شفتوا يا البنات. Voilà ال menu تاعنا. Même هذا المنيو تاع رمضان ثاني aussi، راهو قريب رمضان، شتي كي تبدا تبحر لنا رمضان. هذه هي الوصفات يا مدام، دي الافكار كيما رانا كاع ندو ما بيناتنا. وصحة رمضانكم d'avance، وان شاء الله تصوموا بالعافيه، ان شاء الله يصيبنا دائما لا فاقدين لا مفقودين كيما شفتي يا مدام. بصحتكم وبصحتنا، وسيو الوصفات وما تندموش عليهم، وان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، وما تبخلونيش بال j'aime و un bon commentaire لي شباب كيما نتوما، اللي يحفزني واللي يشجعني باش نتواصل معكم. نعتذر عليكم على التاخير comme d'hab، تعرفوني خلاص دروك ولا c'est pas facile. قلت لكم انا كلشي عندي des vidéos، عندي من المونتاج هكا، ربي يقوينا. هذا ما كان، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير كما قلت لكم، ومع السلامة الى يوم اخر ان شاء الله. Bye، بصحتكم و d'avance. Was Mama, was willst du? Was hast du heute gemacht? Kindergarten. Malen. Ah, sicher. Was noch?